بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل على داينامكس. نموذج الأول 2019. أول سؤال، الفيلوسيتي equal 5 على 2x minus 4 وعايز يجيب الأكسلريشن لها قانونين dv by dt و v dv by dx. زي ما قلنا هو بيلعب باللعبة دي دايما، هو المفروض نستخدم القانون ده عشان الفي فانكشن في الاكس، فانا هجيب dv by dx. الديريفاتيف بتاع الشكل دوت هيطلع 2x minus 4 باور 2 في نيجاتيف 5 تايم 2. انا عايز اجيب ال a اللي هي v في dv by dx at x، هو قايل لي equal 3، فانا هعوض هنا ب 3 هتطلع 5 على 2، هعوض هنا ب 3 هتطلع نيجاتيف 10 على 4 اللي هي نيجاتيف 5 على 2، فانا هضرب 5 على 2 في نيجاتيف 10 على 4 اللي هي نيجاتيف 5 على 2 هتطلع equal نيجاتيف 25 over 4. إذا الإجابة الأولى نمبر دي. السؤال التاني، مديني كونستانت فورس اف اكتس على بادي اوف ماس، مدينا الماس ب 2، مدينا التايم ايكوال 1 اوفر 10. تشينج اتس فيلوسيتي، الفيلوسيتي هتتحول من 45 كيلومتر بر اور، لازم نحولها، نضرب 5 على 18 2 ده V1 V2 equal 72 برضه اضربها في 5 على 18 عشان احولها، وعايز الاف equal كام. طب هنا هنستخدم قانون اللي هو الامبلس I equal F في T equal M V2 minus V1. معايا الاف مش موجودة في 1 على 10، الماس ب 2 كيلو جرام في V2 اللي هي تبقى 72 في 5 على 18 ماينس 45 في 5 على 18، هطلع كده الاف بالنيوتن. الاف المفروض تطلع ب 150 وتبقى الاجابه نمبر سي. السؤال الثالث، كار ستارت موشن فروم ريست، يعني لما التايم كانت بزيرو الفيلوسيتي كانت بزيرو، فروم ا كونستانت بوينت يعني الاكس او الاس برضه بزيرو، ومدينا علاقه الفي ايكوال 3 تي سكوير بلس 2 تي. عايز الديسبيسمنت، يبقى انا هعمل انتجريت الفي ايكوال يا اما دي اكس باي دي تي يا اما دي اس باي دي تي. هو عايز ديسبيسمنت، يبقى انا هستخدم دي اس باي دي تي ايكوال 3 تي سكوير بلس 2 تي. هضرب سيجر يبقى دي اس ايكوال 3 تي سكوير بلس 2 تي في دي تي. هعمل انتجريت يبقى الاس ايكوال تي باور 3 بلس تي باور 2 بلس كونستانت سي. لما اعوض من هنا دي زيرو دي زيرو يبقى السي هتطلع بزيرو، يعني الاس هتطلع تي باور 3 بلس تي سكوير. ده الجزئيه الاولانيه. هو عايز عند التايم ب 2، يبقى انا هعوض دي تبقى 8 ودي تبقى 4 تطلع ب 12. عايز كمان الاكسلريشن هي دي في باي دي تي، يبقى انا هعمل ديريفاتيف لدي تطلع 6 تي بلس 2 واعوض برضه عن التايم ايكوال ب 2، يبقى دي ايكوال 14. دي متر بير سكند سكوير ودي هتبقى متر. السؤال الرابع، بادي 120 بليزد على هوريزونتال انكلايند بلين بانجل سيتا ساين سيتا ب 4 على 5 باسنج اوفر مربوط في سترينج، بادي مربوط في سترينج معدي الناحية التانية بادي 160، ده ب 160 وده ب 120، ده ليه 160 جي وده هيبقى ليه هنا 120 جي ساين سيتا. if the coefficient of dynamics equal 2 على 3، عايز الديستانس، عايز الاس بعد 3 ثواني من الريست، يعني اليو كانت بزيرو. طب يبقى انا هبتدي احسب الاكسلريشن. في هنا زي ما قلنا تنشن وفي هنا تنشن. اول حاجه لازم اقارن مين من الاثنين دول اكبر، هل ال 160 جي ولا ال 120 جي ساين سيتا. ده هيطلع اكبر فالحركه هتبقى في الاتجاه ده، فهتظهر هنا ميو ان. الان هنا بتكون ايكوال ام جي كوزين سيتا اللي هو 120 جي كوزين سيتا.
هعمل الايكويشن بتاع الموشن الاول 160 جي ماينس تي ايكوال 160 A. الايكويشن التانية هتبقى تي ماينس ميو ان ماينس 120 جي ساين سيتا ايكوال 120 A. بعمل ادنج فالتي بتتشال فيبقى معايا 160 جي ماينس ميو ان، الميو بتوع على 3 والان هتبقى 120 جي كوزين سيتا ماينس 120 جي ساين سيتا ايكوال الاتنين دول مع بعض 280 A. كل الحاجات دي بقت موجودة معايا. هقدر احسب اول حاجة قيمة الاكسلريشن ايه. يبقى انا كده قدرت احسب قيمة الاكسلريشن. معايا اليوب 0 ومعايا التايم ب 3 ومعايا انا عايز احسب الاس ايكوال يو تي بلس هاف اي تي سكوير. هعوض في القانون ده واطلع قيمة الاس. قيمة الاس المفروض هتطلع معاكم 252 سنتيمتر. طبعا كل البيانات دي موجودة اقدر اعوض بيها فوق عشان احسب قيمة الايه. السؤال الخامس مديني ال V equal 2t minus 4 وعايز الديستانس. تاني حاجة بيلعب بيها دايما في المسائل ازاي اجيب الديستانس. الديستانس لازم اساوي الفيلوسيتي بزيرو فاطلع قيمة التي. لما اساوي ده بزيرو التي هتطلع ب2. هو عايز الديستانس من 0 ل 3. ال2 ده قسم الانترفال من 0 ل 3 جزئين. يبقى انا عشان اجيب الديستانس لازم هعمل انتجريت من 0 ل 2 ل 2t minus 4 dt وبعد كده من 2 ل 3 2t minus 4 dt. هحط هنا ابسوليوت على الناتج ده واحط ابسوليوت على الناتج ده وانا بحل عشان اطلع الناتج النهائي. يبقى انا هحسب ده لوحده واطلع الاجابه بتاعته، هحسب ده لوحده واطلع الاجابه بتاعته، الاثنين بالبوزيتيف واجمعهم في الاخر تطلع الاجابه نمبر 5 هتطلع ايه. السؤال السادس two forces act on a body in interval 2 seconds. يبقى انا هجمع التو فورسز. هجمع F1 هو مديهالي 1 و5 و7 وF2 هو مديهالي 2 ونيجاتيف 1 ونيجاتيف 2. هعمل الاتنين ادنج فهتبقى 3 وهتبقى 4 وهتبقى 5 لما اعملهم ادنج. مدينا التايم انترفال 2 سكند وعايز الماجنتيود اوف ذا امبلس. طيب الامبلس المفروض ايكوال الاف في التي. ممكن تجيب الماجنتيود الاول وبعد كده تضرب في التي وممكن تضرب في التي الاول وبعد كده تجيب الماجنتيود. يعني في ناس تجيب الماجنتيود الاول وتقول لي انا هعمل ده باور 2 ب 9 ده باور 2 ب 16 ده باور 2 ب 25 دي هتطلع 5 روت 2 وبعد كده تقول لي يبقى انا هضرب 5 روت 2 في 2 تطلع 10 روت 2 اللي هي الاجابه نمبر بي. وفي ناس تضرب الاول ال 2 في ال 3 ب 6 وال 2 في ال 4 وال 2 في 5 وبعد كده تعمل الحل. الاثنين صح، الاثنين هيوصلوا لنفس الاجابه. نمبر 7 force equal 1 plus t minus 2 power 2 وعايز الامبلس في الفيرست 3 سكند. طبعا الفورس هنا variable وما دام variable يبقى ما ينفعش استخدم قانون I equal F50. القانون ده كده بقى غلط. طب ايه القانون اللي صح؟ I equal integrate F dt من t1 ل t2. ده القانون يعتبر اللي صح. في الحالة الأولى أنا عايز في أول 3 سكند يبقى أنا هعمل من 0 ل 3 هعوض عن ال F1 بلس t minus 2 باور 2 dt وأطلع الإجابة. الإجابة المفروض تطلع 6. طب في الحالة التانية هو عايز ال impulse of the force within the force second. في الفورس سكند بس. في الفورس سكند اللي هي من 3 ل 4 فأنا هعمل من 3 ل 4 اف دي تي يعني نفس القانون بس من 3 ل 4 واطلع الاجابه. المفروض الاجابه هتطلع 10 على 3. نمبر 8 مسألة كوليجن. قلنا في أول أي مسألة كوليجن لازم تحدد اتجاه بوزيتيف تشتغل عليه عشان أي حاجة عكسه تبتدي تغيرها. تو سفير كل واحدة منهم ب 200. الاتنين ماشيين in opposite direction. الفيرست ب 40 يبقى دي 40 والتانية ب 30 تبقى نيجاتيف 30. السكند بول ريباوند دي هيحصل لها ريباوند with velocity 8 يبقى بقت ال 8 دي بالبوزيتيف. عايز الماجنتيود دايركشن اوف ذا فيرست بول. ده أول حاجة. عايز M1 هتبقى بكام؟ M1 V1 بلس M2 V2 equal M1 V1 داش بلس M2 V2 داش. M1 اللي هي 200 في V1 40 M2 200 هتبقى في نيجاتيف 30 equal 200 في V1 داش بلس 200 في 8. طبعا ال 200 كلها هتتشال دي هتطلع ب 10 يبقى V1 داش بلس ودي
ب 8 يبقى ال V1 داش هتطلع ب 2. 2 يبقى في السيم دايركشن، يبقى انا طالعه في نفس السيم دايركشن اللي هي كانت ماشيه فيه. تاني حاجه عايز الامبلس one of the other. انا ممكن اجيب امبلس فيرست اون سكند، في الحاله دي هستخدم بتاع السكند اللي هي M2 V2 داش ماينس V2 200 V2 داش اللي هي كانت ب 8 ماينس V2 اللي هي كانت نيجاتيف 30، فهتبقى دي بوزيتيف واطلع الاجابه 7600. وكان ممكن استخدم العكس السكند اون فيرست، فهستخدم الماس بتاع الفيرست والفيلوسيتي بتاعت الفيرست. احنا هنا شغالين كده بالجرام وشغالين بالسنتيمتر، يبقى دي داين في سكند، وممكن تكتبها جرام في سنتيمتر بير سكند. السؤال التاسع مدينا البادي اوف ماس ايكوال 48 كيلو جرام موف ان ستريت لاين، مدينا الاكسلريشن 3 تي ماينس 12، وعايز التشينج اوف مومنتم. التشينج اوف مومنتم ام انتجريت الاي من تي 1 لتي 2. هو بيقول انا عايز المومنتم في الانترفال من 1 ل 3. تطبيق مباشر في القانون، تبقى 48 انتجريت من 1 ل 3 وعوض عن الاي 3 تي ماينس 12 دي تي، وهعملها بالكالكوليتر هتطلع الاجابه نيجاتيف 576 كيلو جرام في متر بير سكند، اللي هي الاجابه نمبر دي. السؤال اللي بعده نمبر 10. بارتيكل موف على الاكس اكسس، مدينا اف ايكوال اكس 1 ماينس اكس، الاكس بالمتر، عايز الورك دم من 0 1. نفس الفكره، الاف هنا فاريبل، فلو انا بقول ورك ايكوال اف في اس الكلام ده مش صح، يبقى المفروض ان الورك ايكوال انتجريت اف دي اس او اف دي اكس من اكس 1 لاكس 2 او من اس 1 لاس 2، ده اللي صح. اذا هي انتجريت من 0 ل 1 زي ما هو طالب مني، اكس 1 ماينس اكس دي اكس، هعمل لها انتجريت واطلع الاجابه، المفروض تطلع الاجابه بتاعتي 1 على 6 اللي هي نمبر دي. يبقى برضه تطبيق مباشر على القانون دوت. نمبر 12 نمبر 11 فورس ايكوال 3 و 2، مديني البوزيشن فيكتور ار ايكوال تي باور 2 بلس 1 وتي ماينس 4. طبعا بوزيشن فيكتور بجيب منه الار نود، لما اعوض عن التي بزيرو هتطلع 1 ونيجاتيف 4. ببتدي اجيب الاس ار ماينس ار نود او اكس ماينس اكس نود، فالكونستانت ده هو اللي بيتشال، فهتطلع تي باور 2 وهنا تي. الورك ايكوال الاف في الاس، يبقى انا هضرب 3 و 2 في تي سكوير وتي. هضرب الاول في الاول 3 تي باور 2 والتاني في التاني 2 تي عشان اطلع الاجابه. طيب هو عايز الورك من فين لفين؟ عايز الورك من 1 ل 3. هعوض الاول ورك 1 وبعد كده اعوض على الورك ب 3. الورك ب 1 هتطلع 3 بلس 2 تطلع 5. الورك ب 3 ادي 9 في 3 ب 27 وادي 6 هتطلع 33. بعد كده بعمل ورك 3 ماينس ورك 1 هتطلع 28 حسب اليونت اللي هو كاتبها. هو كاتب نيوتن وكاتب متر، يبقى دي بالجول. نمبر 12 بادي الماس بتاعته ب 2، مدينا اف 1 عباره عن A و B و C واف 2 عباره عن 2 ونيجاتيف 3 و 1، ومدينا الاكسلريشن ايكوال 4 و 0 و 1، وعايز الاي والبي والسي. طبعا اف ايكوال ام اي، الاف مجموع ده عشان الام كونستانت على فكره، لان لو قلنا لو الام فاريبل ما يبقاش القانون ده، قلنا هيبقى القانون هو ديريفاتيف الاتش، لكن الام كونستانت اقدر اقول القانون ده. بجمع 3 فورس، بجمع الاي بلس 2 بلس 4 هتطلع a بلس 6، بطلع b ونيجاتيف 3، بطلع السي بلس 2. المفروض ده يكون ايكوال الام اللي هي 2 في الاكسلريشن. لا سوري انا جمعت كده الايه، سوري انا هجمع الفورسز F1 و F2. F1 A بلس 2 بس و B ماينس 3 و C بلس 1. الكلام ده ايكوال الام اللي هي 2 في الاكسلريشن 4 و 0 و 1. ال A بلس 2 المفروض كده ايكوال 8 و 0 و 2. ال A بلس 2 ايكوال 8 فال A تطلع ب 6. ال B ماينس 3 ايكوال 0 فال B تطلع ب 3 والسي بلس 1 هتطلع ب 1 فالسي هتطلع ب 0. هو عايز A بلس B بلس C.
هي هتطلع ب1 C بلس 1 equal 2 يبقى C ب1 A بلس B بلس C هتطلع equal 10. إذا الإجابة هتطلع equal 10 اللي هي نمبر A. السؤال نمبر 40 ده 12. احنا كده عدينا سؤال ده السؤال نمبر 13. طيب في السؤال نمبر 12 احنا نسيته. السؤال نمبر 12 بيقول لكوميتيف الماس بتاعته 30 طن، يعني 30 في 10 باور 3 كيلو جرام. start its motion from rest loop 0 on horizontal plane uniform acceleration. ماشي. الريزيستنس equal 1 over 100 of its weight يعني time mg. when the velocity reach ال v final 95 على 18. عايز الباور equal، لا مش عايز الباور، مدينا الباور كيلو وات، فانا هضرب في 1000 عشان تتحول لوات. عايز الفورس اوف انجن. طيب الباور ايكوال اف في الفي عموما، وبالتالي 441 في 10 باور 3 ايكوال الفورس اللي مش موجوده في الفيلوسيتي اللي هي 95 على 18 هتطلع ب 25. اذا اقدر اجيب الاف ده ديفايدد دوت، هتطلع الاجابه بتاعتي المفروض طالعه بالكلام ده كده بالنيوتن. المفروض الاول بطلعها بالنيوتن وبعد كده بحولها للكيلو جرام، يعني المفروض الاجابه الاول بالنيوتن وبعد كده بتحولها لان هو طالبها بالكيلو جرام ويت. تاني حاجه عايز الاكسلريشن. طب بادي بيتحرك على هوريزونتال بلين، المفروض ان تبقى اف ماينس ار ايكوال ام اي. الاف اللي انا جبتها 1800 بس بالنيوتن يعني تايم 9.8 ماينس الار اللي هي 1 اوفر 100 في ام جي اللي هي 30 في 10 باور 3 في 9.8 ايكوال الماس اللي هي 30 في 10 باور 3 في الاكسلريشن اللي انا عايز اجيبها. فاقدر اجيب كده الاكسلريشن كانت طالعه تقريبا الرقم ده متر بير سكند سكوير. يبقى الاول اجابه لو انا هتطلع بالكيلو جرام ويت هتبقى بالشكل ده، وتاني اجابه الاكسلريشن طالعه بالشكل ده. نمبر 14 احنا خلاص كنا حلينا 13. نمبر 14 body projected from a rather smooth inclined plane angle 30 اتحركت من هنا. الفيلوسيتي بتاعتها كانت equal 10. اللينس اوف ذا بلين equal 10 متر. عايز الفيلوسيتي when it reach the top of the plane. عايز الفيلوسيتي هنا تطلع كام، يعني معايا 1 ومعايا V2 ومعايا الشكل دوت. تمام. المفروض ان ده سموث بلين، فالمفروض ان اقدر اقول لو دي بوينت A ودي بوينت B ان التي عند الاي بلس البي عند الاي ايكوال التي عند البي بلس البي عند البي. البي عند الاي بزيرو عشان هو موجود على الارض. التي هنا اللي المفروض هاف في الام في الفي سكوير اللي هي في 10 باور 2. التي عند البي اللي هي هاف في الام في الفي باور 2 اللي انا عايز احسبها. والبي عند البي المفروض الام في الجي في الاتش هنا عشان ده قصاد انجل 30 فبيبقى هاف الهايبوتنس، يبقى ده ب 5. الام موجوده في كله فالام تتشال. هاف في 10 باور 2 اللي هي دي ب 100 فاف هتطلع ب 50. هاف في باور 2 ودي هتطلع 9.8 تايم 5 هتطلع 49 ودي 50 ودي هاف في باور 2 فالفي في الاخر هتطلع ايكوال روت 2. هودي الناحيه الثانيه ماينس وبعد كده اضرب في 2 واخد سكوير روت. سؤال نمبر 15. طبعا ليه كذا طريقه حل، في ناس بتجيب اكسلريشن وتحل بالكلام ده. 15A body of mass 2 فول يعني اليوب 0 from height الجي وهو نازل بتبقى 9.8 او 980. الهايت equal 10 towards a ground هيخش جواها مسافة 5 سنتيمتر يبقى 0.05 متر. عايز الريزيستنس. طب فوق الارض الاول في باور 2 ايكوال يو باور 2 بلس 2 جي اس. الفي باور 2 اللي انا عايز احسبها اللي هي هتبقى هنا اللي هي تبقى يو تحت الارض، وبالتالي يو باور 2 بزيرو يعني هتبقى 2 تايم 9.8 تايم اس اللي هي ب 10 يعني هتطلع 196 فالفي هتطلع ايكوال 14. الفي فوق دي هتبقى هي اليو تحت. طب تحت الارض انا اقدر اشتغل بقى ممكن بقانون تي ماينس تي نود
ايكوال التوتال ورك. ممكن اشتغل بالقوانين العاديه، اي بادي بيتحرك تحت الارض بيتحرك تحت تاثير الويت والار، فبيبقى قانون نيوتن ام جي ماينس ار ايكوال ام اي. في ناس تقول لي ان الفي فاينل بزيرو وادي اليو بتاعتي بقت 14 وانا معايا الاس هحسب الاكسلريشن واعوض، وفي ناس تعوض في القانون ده على طول. تي اللي هي تي فاينل هتبقى بزيرو، دي هتبقى هاف في الماس اللي هي ب2 في الفي في اليو سكوير المفروض اللي هي تبقى 196 ايكوال التوتال ورك اللي هيبقى ام جي ماينس الار في الاس. الاس معايا والام معايا والجي معايا، الام ب2 والجي هتبقى 9.8، الار دي اللي مطلوبه مني، والاس اللي هي 0.05، وبالتالي اقدر كده اجيب قيمه الار. قيمه الار المفروض هتطلع الاول بالنيوتن وبعد كده تحولها ديفايدد 9.8 تطلعها بالكيلو جرام ويت. المفروض هتطلع تقريبا في الاخر بالرقم ده بالكيلو جرام ويت. السؤال التاني اللي هو نمبر بي، بادي محطوط على سموث انكلايند بلين، الثيتا بتاعته ساين ثيتا 3 على 5، البادي بتاع الماس بتاعته ايكوال 10، بليزد يعني اليو بزيرو، فورس اوف ماجنتيود الاف ايكوال 8 كيلو جرام ويت، يبقى لازم نضرب في 9.8. acted in the direction of the line of the gate slope upward الاف لفوق. find the acceleration of motion، عايز الاكسلريشن تطلع بكام، والرياكشن اللي هي الان بكام. الان بتكون ايكوال ام جي كوزين ثيتا، وفي هنا ام جي ساين ثيتا، وده سموث بلين يعني مفيش ار، يعني القانون اف ماينس ام جي ساين ثيتا ايكوال ام اي. المفروض طبعا الاول اقارن هل الاف الاكبر ولا الام جي ساين ثيتا الاكبر، يعني اشوف الاول الاف اللي هي 8 في 9.8 هي الاكبر، ولا الام جي اللي هي 10 في جي اللي هي ب 10 في 9.8 في ساين ثيتا اللي هي سي على 5، مين الاكبر؟ هلاقي ان الاف هي الاكبر، فبالتالي هكتب اف ماينس ام جي ايكوال ام اي. لو دي الاكبر هعكس القانون، اهم حاجه الايه ما تطلعليش في بالنيجاتيف، لان اتجاه الموشن لازم يخليها لي بالبوزيتيف. الاف اللي هي بقت 8 في 9.8، الام جي اللي هي بقت 10 في 9.8 في 3 على 5 ايكوال الام في الاي، فانا اقدر اطلع الاي 1.96 متر بير سكند سكوير. عايز الان النورمال رياكشن اللي هو ام جي كوزين ثيتا، الام ب 10 والجي ب 9.8، وكوزين ثيتا هتطلع 4 على 5 هتطلع دي 78.4 نيوتن. السؤال اللي بعده اللي هو نمبر 16. نمبر 16 مدينا سيستم تو بادي بيتحركوا، عايز الماجنتيود اوف ذا تنشن. طيب هو السيستم بيقول ان في بادي هنا 25 وفي بادي هنا 24. 25 جي ماينس تي ايكوال 25 ايه، ده الايكويشن الاولانيه. نفس الكلام هنا، دي هتبقى تي ماينس 24 جي ايكوال 24 ايه، ده الايكويشن الثانيه. ادنج دي بتتشال، دول هتبقى 1 جي ايكوال 49 ايه. الجي هنا عشان احنا شغالين بالكيلو جرام هتبقى 9.8 ايكوال 49 في ايه، فانا كده اقدر اجيب الاكسلريشن. 9.8 هتطلع 2 على 10 اللي هي 1 على 5 تقريبا، دي قيمه الاكسلريشن. هبتدي بقى انا عايز اجيب التنشن ان ذا سترينج، هعوض في اي واحده منهم وليكن الثانيه. تي ماينس 24 جي ايكوال 24 ال اي، يعني التي بقت 24 اي بلس 24 جي، يعني بقت 24 ال اي اللي هي 1 على 5 بلس والجي اللي هي 9.8. المهم انا هحسب قيمه التي هنا، المفروض تطلع 240. السؤال اللي بعده نمبر 17. مديني الباور ايكوال 3 تي ماينس 1 على 10 تي سكوير، وعايز الماكسيمم باور. الماكسيمم باور بنتعامل كانها ديفرنشيشن، بنجيب بي داش فهتطلع 3 ودي هتطلع 1 على 5 تي، بساويها بالزيرو فهتبقى 1 على 5 تي ايكوال 3، يبقى التي هتطلع ايكوال 15. اول ما اطلع التي ارجع اعوض بقى فيها في الباور الاصلي اللي فوق، هتبقى 3 تي يعني 45 ماينس 1 على 10 تي باور 2 يبقى 225، واطلع الاجابه هنا هتطلع 22.5، فتبقى الاجابه نمبر ايه. نمبر 18. السؤال الاول بوليت الماس بتاعته بكي جرام، fired
كي جرام، يعني لو انا حولتها تبقى كي اوفر 1000 كيلو جرام. fired with velocity ده اليو equal 400 متر بير سكند على barrier embedded in it، مش الديستانس 20 سنتيمتر اللي هي 0.2 متر. find the magnitude and the resistance of the barrier، عايز الريزيستنس بتاعتي. طب هي وقفت طبعا في الاخر، فالمفروض ان تي ماينس تي نود equal اي قانون للبوليت نيجاتيف ار ايكوال ام اي، وبالتالي القانون هنا يبقى نيجاتيف ار في اس. التي اللي هي هاف ام في سكوير، ودي هاف ام يو سكوير، يبقى اقدر اكتبها بالشكل ده نيجاتيف ار في اس. هاف الام اللي هي كي على 1000 في الفي سكوير بزيرو، اليو سكوير 400 باور 2 ايكوال نيجاتيف ار اللي انا عايز احسبها في الاس اللي هي هتبقى 0.2. هطلع قيمة الار بدلالة الكي، يعني هطلع الار ايكوال كذا كي الاول. طب هو مش عايز الار بس كده، هو عايز الار لكل جرام، لكل جرام هم كي جرام. يبقى انا بعد ما هطلع قيمة الار كذا كي، المفروض هتطلع 400 كي الناتج دوت، ماشي. هقسم على كي، يبقى الار بير ايتش جرام ايكوال 400 كي اوفر الكي، فهتطلع الاجابة 400 بس، 400 نيوتن لكل جرام، ماشي. يبقى الإجابة هتطلع 400 نيوتن لكل جرام. نمبر بي، body of mass 200 projected award plane inclined to the result at angle theta sin theta equal 8 على 49. الماس بتاعته 200. projected يعني اليو equal 30 دي جرام، يبقى دي سنتيمتر بير سكند. اللي تشينج ان بوتنشال انرجي لما الفيلوسيتي جت، يعني الفي فاينل 18 سنتيمتر بير سكند. التشينج اوف بوتنشال هو نفسه التشينج في الكاينيتيك بس بالنيجاتيف، فانا هجيب دلتا تي واعكسها. دلتا تي هاف ام في سكوير ماينس يو سكوير. هاف الام اللي هي ب 200، في سكوير اللي هي 18 باور 2، واليو سكوير اللي هي 30 باور 2. هطلع الاجابه هنا هتطلع نيجاتيف 57600، فالدلتا بي بتبقى نفسها دي بعكس الاشاره 5600. كده احنا بنتكلم على حاجة بالإرج. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.